السلام عليكم، نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير مع هذه الاجواء الرمضانية اللي كيكون فيها الاحساس بين الراحة والرحمة والخير. اللهم تقبل منا صالح الاعمال. المهم بالنسبة لهذا الفيديو فيه بعض الموديلات اللي ممكن تاخذوا منهم يعني الالوان، يعني كيف متناسق لون مع الاخر، وكذلك التطريزات كيف ما كتلاحظوا. كاين اللون في اللون، كاين الالوان اخرى يعني مغايرة اللون ديال الارضية ديال الثوب. المهم هذه بعض الجلالب اللي يعني كيف ما كتلاحظوا مختلف الالوان، مختلف نوع ديال الاثواب، كاين الكريب، كاين المليفه، كاين يعني اثواب اخرى. المهم لكم الاختيار في الذوق ديالكم. كيف ما كتلاحظوا تطريزات جميلة جدا بالاله او باليد، وكذلك كتشوفوا حتى العقيدات او السفيفه كيفاش جات مع الالوان او التطريزات او كذلك مع الثوب. المهم هادو deux pièces يعني الاسفل ديال الجلابه مطروز، وكذلك حتى الجلباب يعني القفيطين مع الجلابه ديالو. كاين بالثوب خفيف او لا نفس الثوب، كل الاسفل كل يعني كل اعلى يعني نفس الثوب، او لا كما قلت لكم يعني ثوب شفاف في الاسفل، يعني حسب الذوق ديال السيدة اللي بغات تلبس. المهم كما قلت لكم هذه مجموعة من جلابيات صراحة غاية الروعة، لا من ناحية الالوان، لا من ناحية التطريزات، لا من ناحية يعني الاثواب، خاصة ان الثوب الكريب هو اللي دارج مؤخرا. كلشي يعني تيفضلو تيبغي يعني يلبسو، لانه صراحة مناسب جدا لاي اي يعني كنتي سمينه او لا كنتي ضعيفة، فهو مناسب جدا لان الثوب مطلوق وبارد، وفيه كذلك انواع، يعني فيه النوع الجيد الممتاز وفيه النوع العادي. فدائما باش ما اختاريتي نوع جيد يعني كتكوني مرتاحة في اللبس اكثر. وكيف ما كتعرفوا دابا يعني العيد قرب، فهذه كما قلت لكم بعض يعني الموديلات اللي ممكن تاخذوا منها، يعني تاخذوها الخياط وتخدموا بحالها، وبصحتكم مسبقا. وعيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، واللي يتقبل منا صالح الاعمال في هذا الشهر المبارك الكريم. بالنسبة للالوان كيف ما كتلاحظوا يعني متنوعة جدا، يعني ما درتش واحد اللون واحد، لكن الالوان متعددة. كنتمنى تعجبكم، وشكرا جزيلا لكم، والى اللقاء.